السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. راح اسوي اليوم زلابية. هاي عندنا كوب وربع مي، قلاص طحين، قلاص نشا، معلقة خميرة، معلقة شكر، وهاي عندنا كاستر معلقة. هسه راح نضيف المي، كوب وربع مي. هسه راح نضيف معلقة خميرة ومعلقة شكر. هسه راح نضيف نص كوب طحين. هسه حبايب قلبي راح اعوفها نص ساعة تختمر وارجع اضيف بقية المواد. هسه حبايب قلبي راح نضيف بقية المواد. هسه راح نضيف الطحين البقر لان عندنا اختمرت. نضيف النشا، ونضيف معلقة كاستر. هسه حبايب قلبي نسوي بيها اكملهن كلهن وارجع لكم حبايبي. هسه حبايبي الزلابية عندنا كملت وصارت تخبل احسن مما نشتري من برا. ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، ومع السلامة.